مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوبان من قناة الترنوفيز. رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدث عن كنترول سيمنز سينوميرك. راح نتحدث عن طريقة إضافة العدة للماكينة. راح نشرح واجهة العدة أو صفحة العدة ليستة، وراح نحكي كيف بدك تضيف عدة جديدة للماكينة. بنجي على صفحة، هاي بتكون صفحة رئيسية للماكينة. بنجي على صفحة الأوفست، هون بكون المجازين تبعنا، العدة كلها هون. بنروح على أي عدة فاضية، مكان فاضي، على سبيل المثال 14 أو 16. راح نضغط هون نيو تول. هون يقول عندك القطع، هاي مجموعة خاصة بالقطع. أول شي المفضلة عندك، هاي الخاص إنه محطوطة بالمفضلة عندك، أو بتجي هون للقطع، أي قطعة بدك إياه، أو بتجي عندك دريل هون، أو بتجي هون خاص بالبروبي والقياس العدة، أو قياس اللي أخذ نقطة صفر مشغولة، أو قياس المشغولة على ماكينة كمان أحيانا. فبنجي على القطع هون، بنختار أي عدة. سبيل المثال، على سبيل المثال فريزر، نختار هاي، نضغط هون أوكي. أضفناهم. أول ليستة، أول قائمة هي باللوكيشن العدة، خاص باللوكيشن العدة. نحن لما نستدعي العدة بنعطي رقمها، فهاي الرقم هي خاص بالعدة، أو رقم العدة لجلب العدة إلى البرنامج. تاني لستة هي التيب، الشكل أو الفورم، إلى شو نوع العدة. هون فريزر، عند دريلينج إلى آخره. الليستة آخر شيء هي خاص بالأسماء العدة، خاص بالأسماء العدة. هون هاي الليستة، هاي سيسترتور أو بالألماني شفيسترفيركسوي. هون بنستخدم إذا كان الماكينة تحتوي على سبندل عدد 2، عندنا سبندلين وكل سبندل له 10 أقلام عدة، فالماكينة المجازين راح يحتوي على 20. كل 2 متشابهين، راح يكونوا متشابهين بالاسم، بالرقم، موضع العدة، بالاسم، بالأطوال، بالأقطار، بكل شيء، لأنه اثنيناتهم راح ينفذوا نفس البرنامج بسبندلين، سبندل عدد 2. أو في بعض الماكينات أو بعض الأعمال الدقيقة أو بعض الأعمال الصعبة، أنه إذا حصل أي شيء للقلم العدة أو قلم القطع، أنه تغيره وترجع تشغله هيك. فشو صار فيك تحط عدة احتياطية للماكينة بنفس الاسم، نفس الأرقام، نفس كل شيء. إذا حصل أي مشكلة معك، أو صار أي مشكلة مع أداة القطع، انكسر أو أي خطأ فيها، فالماكينة تلقائيا بيروح بياخد العدة الثانية، بيرجع هاي العدة للمجازين، بياخد العدة الثانية. هاي الليستة خاص، هاي الليستة اللي بعدها الرقم 1 خاص باتجاه أداة القطع، اتجاه أداة القطع. مثل عنا بالماكينات الخراطة، اتجاه كان لفوق يمين أو لفوق يسار أو لتحت أو يمين يسار أو إلى آخره، مثل من 1 ل9. هون عنا خاص بطول العدة، هاي خاص بطول العدة. القائمة اللي بعدها هي خاص بأقطار العدة، خاص بأقطار العدة. بدك تنتبه هون خاص بأقطار العدة، يا اما بتحط القطر كامل إذا ماكينة بتاخد قطر كامل، أو تعطيها نصف القطر. إذا كان نصف القطر، على سبيل المثال عندنا فريزة عم بشتغل على الماكينة بتاخد نصف القطر، فالفريزة رقم 10 ملم بعطيها 5000، بكتب هون يعني 5 ملم. هاي القائمة هاي خاص إذا كان عندنا كان عندنا قلاوز، هاي خطوة القلاوز. إذا كان في عندنا عدة للقلاوز، خاص بالقلاوز، فهاي خاص بالخطوة. هون في شغلة، هاي إذا كان دريلينج، هاي خاص بالزاوية الدريلينج. أما إذا كان قلاوز فهي خطوة القلاوز. شايفين؟ هاي خاص بخطوة القلاوز حسب العدة. إذا كان عندنا الدريلينج فهي خاص بالزاوية، زاوية 90 درجة لهون. هاي اللي بعدها،
هاي اللي بعدها عدد أسنان العدة أو القلم. هون عنا هون فيس ميل، هون عنا بيحتوي على 6 أسنان. هون عدد أسنان أو عدد الألماسات في العدة. النقطة اللي بعدها هاي خاص باتجاه دوران العدة، اتجاه دوران يمين أو يسار، أو فيك تعمل إيقاف للعدة كمان. تختار هون إيقاف اتجاه مع قارب ساعة، أقصى قارب ساعة، وهون إيقاف. هون هاي آخر شيء، هاي خاص بسائل التبريد. سائل التبريد سواء كان جاي دايركت على السبندل أو من مكان ما عم تضغط على السبندل. نحن جبنا عدة وعطينا طول العدة. على سبيل المثال هون العدة اللي جبتها هون في مكان، على سبيل المثال هاي 110 طولها. أنا قست العدة على أداة ماكينة القياس، عطتني 110. ركبت على ماكينة التفريز واشتغلت أول قطعة، القياس ما كان ضابط. إذا بدك العدة يكون طويل تجي هون على الصفحة اللي بعدها نفس الأسماء ونفس كل شيء. هون تجي هون، إذا كان العدة بدك إياها طولة تصغر هون تعطي ناقص. أنت لما تنقص من طول العدة فالماكينة تاخد أكتر. على سبيل المثال عندنا دريلينج، إذا كان الثقب بدك تعمق الثقب والدريلينج مثلا قطعة 5 ملم وأنت بدك إياها 7 ملم، بدك يعني بعد 2 ملم، أنت بتجي هون تضغط ناقص 0.02 أو 0.2 على سبيل المثال، إنه تنزل أكتر. لما تعطيها زائد فالأداة الدريلينج بيرجع لفوق، بيطلع خارج مشغولة، بالناقص بينزل جوا. هون كمان النصف القطر عنا قطع دائري. إذا بدك توسع الدائرة، كان دائرة داخلية بدك توسع، فبدك تصغر القطر. الماكينة شو بتعرف؟ لما تصغر القطر الماكينة بتقول القطر العدة صغير، فالماكينة أداة القطع راح تتقرب أكتر من الشغلة، فهي بتصير تقطع أكتر من الشغلة. أما إذا كنت حابب تصغر القطر الشغلة أو قطع الدائري فأنت بتكبر العدة. فإذا الماكينة إذا تقربت من المشغولة الفريزة القطر الكبير وأنا تقربت من كتير من القطع الدائري فراح أبعد منه، فهيك أنت لما تكبر القطر الفريزة هي بتصغر القطع الدائري، وأنت لما بتصغر الفريزة فهي بتكبر القطع الدائري. فهي كانت خاص بالماكينة سيمنز سينوميرك، خاص كيف بدك تضيف العدة، كيف بدك تعدل. فأول تول ليست هي خاص أنت أول ما بتجيب العدة بتجيب من القياس. لما نقيس العدة على الماكينة قبل ما نركب على الماكينة الفريز ماشينة، لما نقيس العدة ونجيبها بدك تحط المعطيات كلها هون. صفحة التعديل هي بدك تعدل من هون. صفحة تانية ما راح تعدل فيها أي شيء، راح تدخل البيانات مثل ما هي. أما سواء بدك تتحكم بطول العدة تطويل تقصير أو بالتحكم بالقطر العدة تكبر تصغر، فكل شيء راح تكون ضمن هاي الصفحة. إذا عجبك الفيديو ما تنسان اللايك والاشتراك في القناة. كان معكم دلوفان معي من قناة